100,000 نهر جليدي، وأكثر من 3,000 نهر، وعدد هائل من البحيرات. 17 من بين أعلى قمة جبلية في الولايات المتحدة توجد فيها. تدر سنوياً مليارات الدولارات من النفط والغاز والثروات المعدنية. هنا حيث تقع ألاسكا، الصندوق الجليدي الذي باعته روسيا لأمريكا بثمن بخس. واليوم لا تقدر قيمة تلك الأراضي بثمن. وصف الأمريكيون تلك الصفقة آنذاك بالصفقة الحمقاء نظراً لانعدام الثروات فيها، ويصفها الروس اليوم بالصفقة الحمقاء لأنهم يعتقدون أن الأمريكيين غفلوا القيصر الروسي واشتروا منه تلك الأراضي ب7 ملايين دولار فقط. فإليك القصة من البداية. في عام 1732 وصل الروس إلى أمريكا، وبدأ التجار وصيادو الفراء بالتوسع عبر سيبيريا. بعد وقت قصير بدأت الكنيسة الأرثوذكسية الروسية بإرسال المبشرين إلى السكان الأصليين وبنت الكنائس، وقام حوالي 700 روسي بفرض سيادتهم على منطقة تزيد مساحتها عن ضعف مساحة ولاية تكساس. في عام 1821 أصدر القيصر ألكسندر الأول مرسوما يعلن فيه سيادة روسيا على ساحل المحيط الهادئ لأمريكا الشمالية، لتتشكل بذلك معالم السيطرة الروسية على ألاسكا. بحلول خمسينيات القرن التاسع عشر بدأت تنقرض تجارة الفراء بعد أن قل عدد ثعالب البحر بشكل كبير. تزامن ذلك مع هزيمة روسيا أمام العثمانيين في حرب القرم، لتقع روسيا في أزمة مالية خانقة، وخشي القيصر الروسي ألكسندر الثاني من خسارة هذه الأراضي بدون مقابل مادي، خاصة أنها تتواجد في قارة أخرى، وسيكون من الصعب الدفاع عنها في حرب مستقبلية قد تقع بين روسيا وأمريكا وبريطانيا المتمركزة في كندا. اجتمعت كل هذه الأسباب بالإضافة لطمع القيصر في إنعاش خزينة الدولة الروسية، وأصبح يفكر بشكل جدي ببيع ألاسكا إلى الولايات المتحدة الأمريكية. الصفقة الحمقاء. أدرك القيصر الروسي أهمية بيع ألاسكا وما ستوفره من عوائد اقتصادية، ولإتمام العملية تواصل مع السفير الروسي لدى واشنطن بشكل سري، وطلب منه عرض ألاسكا على وزير الخارجية الأمريكي آنذاك ويليام سيوارد. رأى سيوارد أن ألاسكا من الممكن أن تشكل قاعدة للتجارة الأمريكية مع آسيا والعالم، وتصبح مركز قوة لأمريكا في المحيط الهادي. وتوقع السيناتور الأمريكي تشارلز سومنر أن تحوز المنطقة على قيمة بذاتها بعد مراجعته لسجلات المستكشفين، وآمن أن أراضيها تحتوي على حيوانات وغابات غنية. وبناء على هذه الافتراضات جرت عدة مفاوضات بين أمريكا وروسيا كانت قد تعطلت لسنوات بسبب اندلاع الحرب الأهلية في أمريكا. انتهت تلك المفاوضات بتوقيع معاهدة شراء أمريكا لألاسكا في 30 من آذار عام 1867. صادق على هذه المعاهدة مجلس الشيوخ الأمريكي، ووقعها الرئيس الأمريكي أندرو جونسون، وأطلق عليها اسم صفقة ألاسكا. دفع الأمريكيون مقابل ألاسكا مبلغ 7,200,000 دولار أمريكي، أي ما يعادل حوالي 130 مليون دولار في وقتنا الحاضر. كانت مساحة ألاسكا آنذاك تبلغ 1,600,000 كيلومتر مربع، أي أن ثمن الكيلومتر المربع الواحد بلغ $4.74 فقط. بعد إتمام عملية البيع تعرضت الإدارة الأمريكية لهجوم حاد من قبل المعارضة، الذين وصفوا هذه العملية باسم حماقة سيوارد أو الصفقة الحمقاء، نظرا لأن ثروات ألاسكا معدومة، خاصة بعد انقراض تجارة الفراء. لكن وبعد مرور قرابة 30 عاما على بيع ألاسكا، وتحديدا عام 1896، اكتشف الذهب لأول مرة بمحاذاة نهر كلوندايك.
ومنذ خمسينيات القرن الماضي بدأت تتوالى الاكتشافات المعدنية والنفطية التي ساهمت بازدهار اقتصاد الولاية، وكان أبرز تلك الاكتشافات هو اكتشاف حقل نفط والذي تقدر احتياطاته النفطية بنحو 13 مليار برميل. وبعد مرور أكثر من 100 عام وتحديدا في عام 2007 وصل الناتج الإجمالي للألاسكا إلى نحو 45 مليار دولار، حتى بات البعض يصفون منبع ألاسكا بالأحمق، بينما كان الأمريكيون يطلقون على من اشتراها بالأحمق. برأيك، هل كان بيع ألاسكا في ذلك الوقت صفقة ناجحة؟